أهلا بكم في هذه الجولة الإخبارية الجديدة التي تأتيكم من مباشر تيفي، وفيها نتابع: السيسي يقول إجراءات حمائية لمحدود الدخل تزامنا مع الإصلاح الاقتصادي. الإمارات تمنح مصر وديعة بمليار دولار لدى المركزي المصري. حجم سوق التأمين السعودي يتخطى 40 مليار ريال. 13 مليار دولار تدفقات إضافية للأسواق الناشئة منذ أواخر يوليو. وموديز تقول دول الخليج عرضة للضغوط مع تقلب أسعار النفط. أهلا بكم من جديد. قال الرئيس عبد الفتاح السيسي إن الدولة تدرس القيام بإجراءات مصاحبة للإصلاح الاقتصادي، ومن شأنها تحقيق التوازن وتقليص الضغوط على الطبقات محدودة الدخل والمتوسطة، مؤكدا أن الهدف من الإجراءات الحمائية ليس فقط تخفيف الضغط وإنما ضبط المزاج العام للمجتمع. هذا وأضاف الرئيس في مقابلة مع رؤساء تحرير 3 صحف قومية أن هناك إجراءات لتوفير السلع الأساسية للمواطنين بأسعار مناسبة، وتشمل الإجراءات معاش كرامة وتكافل، كما يغطي نصف مليون أسرة في عدد من المحافظات، وسيتم زيادة المستفيدين إلى مليون أسرة في ديسمبر المقبل قبل أن يرتفع إلى 1.5 مليون خلال العام المقبل. قالت دولة الإمارات العربية المتحدة إنها منحت مصر وديعة قدرها مليار دولار لدى البنك المركزي المصري لمدة 6 سنوات، ويأتي هذا الدعم في إطار التعاون والتنسيق الاستراتيجي بين البلدين، ومن منطلق موقف الإمارات العربية المتحدة والثابت لدى مصر وشعبها لتعزيز مسيرة البناء والتنمية. ووقع الاتفاقية محمد سيف السويدي المدير العام لصندوق أبو ظبي للتنمية وطارق عامر محافظ البنك المركزي المصري بحضور مجموعة من المسؤولين من الجانبين الإماراتي والمصري بحسب وكالة أنباء الإمارات. كشف تقرير صادر عن شركة نماء لوساطة وإعادة التأمين عن ارتفاع معدلات إنفاق الفرد على خدمات التأمين بنسبة 15% خلال النصف الأول من عام 2016 مقارنة مع عام 2015، مرجعا ذلك إلى ارتفاع حجم وثائق التأمين المقدمة، وذلك في ظل استمرار تنامي الطلب. ولفت التقرير إلى أن سوق التأمين السعودي مرشح لتحقيق معدلات نمو مستدامة خلال السنوات ال5 المقبلة، مبينا أن حجم قطاع التأمين المحلي خلال الفترة الحالية تخطى 40 مليار ريال. أظهر تقرير صادر عن معهد التمويل الدولي أن أصول الأسواق الناشئة قد استقبلت تدفقات صافية بلغت 13 مليار و200 مليون دولار منذ أواخر يوليو الماضي، مسجلة أعلى مستوى تمثيل بالصناديق المشتركة وصناديق المؤشرات العالمية في أكثر من عام. وبين تقرير المعهد بلوغ حصة أصول الأسواق الناشئة في محافظ مستثمر الصناديق المشتركة وصناديق المؤشرات العالمية 11.17 نقطة مئوية في 17 من أغسطس الجاري، وهو أعلى مستوى لها منذ أغسطس 2015. قالت مؤسسة موديز الدولية إنها لا ترجح أن تؤثر التقلبات الأخيرة في أسعار النفط تأثيرا كبيرا على الجدارة الائتمانية لدول مجلس التعاون الخليجي، وأشارت في تقرير لها إلى أن الواقع الائتماني لدول المجلس سيظل عرضة للضغوط على الرغم من احتمالات ارتفاع أسعار النفط إلى حد ما على المدى القريب. وتتوقع الوكالة أن تبقى أسعار النفط منخفضة لتتراوح في المتوسط ما بين 40 إلى 60 دولارا للبرميل على المدى المتوسط، ورفعت تقديراتها لأسعار نفط برنت على المدى القريب إلى 40 دولارا للبرميل في 2016 و45 دولارا للبرميل في 2017. وبهذا نصل متابعينا إلى ختام هذه الجولة الإخبارية، إلى أن يتجدد اللقاء، دمتم في أمان الله.